تقدم الآن الشاعر المبدع الأستاذ المتألق دائما الأخ وهاب السعد، فليتفضل مشكورا. مشتاق لك، كله مشتاق لك. الله. من نطلع بيه تخونين بيه. الله أكبر. من خابر عليك ماكو. ليش؟ طلع قلب بيت قلب بيت قلب زعلان وياك. اطلع بيت قلب زعلان وياك. ليش؟ ليش زعلتي؟ ليش زعلتي؟ قدرت اشوف بس خابر علي. الله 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 الله. قلب زعلان وياك. ولد دخل على الطابور. اي تفضل تفضل كمل. ترى قلب زعلان وياك. اي اريد بس تخابرين عليه من الليل على الصبح. هي تخابر عليك. بس بد ولا خابرين لا كلمة، ترى قلب زعلان اريد خابر عليه. الله الله. بد ولا يعني طلع على صوت تفكر الليل فيه. الله اكبر. الله الله الله. صارت حمر دقت بابك. قولي احكي من لسانك، قولي ياهو دقت بابك. قولي عمر ياهو من لسانك دقت بابك. خوش. قول حبيبك جيتك انا حبيبتك افتح لي باب. الله اكبر. بس اهم شيء لا تبكي، لان هي هاي مشاعر، هاي مشاعر جياش، هاي جواك جاي، انت جاي تطلع حساس انت شوي. افتح لي باب فدوه لا تسألين. الله اكبر. من باوع بين انا عين على عين نظر عين باوع علي. الله اكبر. حسن. الله الله. حسن عسبالي، عسبالي خايل صورة بنية بالي. الله. عسبالي لا بالي وجهي، عسبالي حسن بطن قمر جاي يضوي علي. الله الله. جني من جمال عليك خالتي، در عيون العمر بتكحلن. الله. خدتنها اضوي عليك، عسبالك دفاع اضوي عليك، شباب عمر خالد حمرة لا جني خسران وياك، درت قلب خسراني لا وياك، من كتبت رسالة ساعد وياي، من رحت فكرت بي.